Allah
إله إلا الله لا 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 إله إلا الله وصلى الله ما دام بمعرفة برهما وصلى الله ما دام بمعرفة برهما أنا أصول منا بديئتنا برهام قولا لا إله إلا الله لا إله إلا الله أنا أصول منا بديئتنا برهام قولا لا إله إلا الله لا إله إلا الله ألوف الخلق مالوفهم نبي الله برهما ألوف الخلق مالوفهم نبي الله برهما لأنت القلب من كله فليرد القوت برهام قولا لا إله إلا الله لا إله إلا الله سجن من لا تجكى كالا بلال الوقت برهما سجن ما لا تجكى كالا بلال الوقت برهما سجن ما لا تجكى دوقين بلال الوقت برهما قولك لا إله إلا الله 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 لا إله إلا الله
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.